بونجور، مرحبا بكم معايا في فيديو جديده. اللي قلت لكم عليها ديجا في الفيديو الاولى ديال كيفاش غادي نعمروا لو فورمولير. قبل ما نبداو لا فيديو كنطلب منكم انكم ديروا اشتراك في القناه ديالي وديروا لايك. مرحبا بكم معايا كاملين في هذا الفيديو كيف ما قلت لكم اللي غادي نعمروا فيها لو فورمولير ديال لا دوموند ديال الفيزا. الوغ بروميير دي شوز ملي غادي تمشيو تاخذوا لو رونديفو ديالكم في لو سيت، عندكم واحد لاكاز اللي فيها لي بابيي غادي تيليشارجيوهم، غادي يخرج لكم ان فورمولير بحال هذا. غادي ديروا منه جوج ديال لي كوبي الاولى وكوبي الثانيه، غادي تعمروهم بجوج وغادي ديهم معكم. الوغ لا بروميير كاز غادي ديروا فيها لو نون دو فامي، لو برينون، دات دو نيسانس ديالكم، الشهر والنهار والعام اللي دزتو فيه، فين زدتو بالضبط، لو بيي دو نيسانس، غديروا لا ناسيوناليتي اكطويل. الا عندكم شي ناسيوناليتي واحده اخرى فاش تزيديتو غادي ديروها حتى هي، لو سكس ديالكم ماسكولين او فيمينين، ليتا سيفيل و سيليباتير، ماريي، سيباري، ديفورسي. الوغ باغ اكزومبل بور لي بيرسون لي ماريي خاصهم لابد في الوريقات اللي غادي يجمعوا يزيدوا معاهم لاك دو مارياج، يا اما بالعربيه يا اما لاك دو مارياج بالعربيه زائد الترجمه ديالو بالفرنسيه اولا بالاسبانيه. داكوغ، من موراها غديروا نيميرو دو ناسيونال ديدونتيتي اللي هو نيميرو ديال البطاقه الوطنيه ديالنا. غديروا اسيادنا، تيب دو دوكيومون دو فواياج، باغ اكزومبل واش باسبور عادي اولا دبلوماتيك اولا باسبور دو سيرفيس، كل واحد غادي يكوشي لا كاز اللي ديالو. من موراها غادي ديروا النمره ديال الباسبور هنا في الخانه 13. الخانه 14 غادي ديروا لا دات دو ديليفرونس، امتى خديتوا الباسبور. 15 امتى غادي يسالي لكم الباسبور. ديليفري بار غادي تلقاو بريفكتور دو كازابلانكا ولا دو مراكش اولا على حسب نتوما البلاصه اللي فيها. هادشي كاملين هاد لي زانفورماسيون كاملين كاينين في الباسبور ديالكم، غيقراو مزيان. من موراها غادي ديروا لادريس ديالكم و لادريس ميل ديالكم والنمره ديال التليفون هنا في هاد لاكاز هادي. الوغ résidence dans un autre que celui de la nationalité actuelle، يعني واش نتوما ساكنين في باغ اكزومبل بور لي تونيزيان اولا لي الجيريان اولا نيمبورط كين ناسيوناليتي اللي ماشي لا ناسيوناليتي ديالو ماروكان وساكن في المغرب. غادي يعمر هاد لاكاز هادي، غادي ديروا لا بروفيسيون ديالكم اكطويل. الوغ كيف ما قلت لكم انا غادي نهضروا على لو دوسيي دو سالاري اللي هو الدوسي اللي كنقدم به انا، يعني ما غاديش نقدر نقول لكم شي حاجه على ان اوتر دوسي، حيت انا كندفع الفيزا بدوسي سالاري ولي زاستوس اللي عندي سي بارابور او دوسي سالاري. الوغ كملنا هاد الورقه هادي، كاينين هنايا دوطخ كاز. الوغ لا بروميير كاز اللي كاينه نو ادريس اي نيميرو دو تليفون دو لومبلويير. الوغ هادي غديروا النمره ديال التليفون، سمي ديال الشركه اللي خدامين فيها والادريس ديالها. من موراها غديروا لوبجي برينسيبال دو فواياج. الوغ انا هنايا كنهضر على الفيزا ديال التوريزم، غادي تكوشيو توريزم. لو نيميرو 22 غديروا ايتا ممبر دو ديستيناسيون، حنا كنهضروا على الفيزا ديال اسباني، يعني هاد الفورمولير هذا صالح ليتا ممبر ليتا شينغن كامل، يعني غادي لفرنسا غادي لاسبانيا غادي للبرتغال غادي فين ما كنتو غاديين. غدير هنايا باغ اكزومبل اسباني، ايتا ممبر دو لا بروميير اونطري غديروا اسباني حتى هي. الوغ نيميرو دونطري دوموندي، احسن حاجه ان الواحد يطلب اونطري مولتيبل، باسكو لونطري مولتيبل كتخليك انك تقدر تاخذ فيزا فيها باغ اكزومبل واحد 3 شهور ولا هذا، تدخل فيها لاسباني ومن بعد تجي للمغرب، طبع بعدا في لا بروميير اونطري ديالك في الاسباني حيت سي اوبليغاتوار، سينون راه يقدر يوقعوا لك مشاكل باغ لا سويت في الدفع في الفيزا ديالك وتخرج من الاسباني اولا تخرج من اي بلاد بغيتي. وفي الطبعه الثانيه تقدر تمشي لاي بلاصه بغيتي تمشي لها. باغ اكزومبل انا كنت كنطبع في الاسبان لا بروميير اونطري ديالي ومن موراها كنمشي لفرنسا كنمشي للبرتغال كنمشي لامستردام كنمشي فين ما بغيت، يعني ماشي مشكله في لا دوزيام اونطري. الوغ durée du séjour ou du transit prévu. alors pour le durée du séjour انا كنفضل انكم ديروا الدوري ديال السيجور اللي كاينه في لا ريزيرفاسيون دوتيل ديالكم، باسكو surtout pour les gens اللي غادي يطلبوا لا بروميير فوا. احسن حاجه انك دير الدوري دو سيجور، باغ اكزومبل خديتي لوطيل بور 7 جور دير 7 جور هكذا، زعما كيتعطيهم الثقه انهم غادي يعطيوك
سبع ايام غادي تمشي وغادي ترجع في حالك. يعني الا درتي باغ اكزومبل نتايا لا بروميير فوا غادي تدفع الفيزا وغادي تطلب عام، يقدروا يشكوا فيكم ويعطيوك ان غوفو. الوغ هاد لاكاز هادي بالنسبه للناس اللي عندهم ديجا الفيزا باغيين يديروا رينوفيلمون. يعني الا كان فيزا بور لا بروميير فوا غادي ديروا نو، الا كانت فيزا تاخذوا بليزيور فيزا راه بيان سور غادي ديروا وي وغديروا لا دات ديال الفيزا اخر فيزا خديتي. الوغ لي زومبرانت ديجيتال هذا باغ اكزومبل بور دي جون اللي اول مره غادي يدفعوا الفيزا غادي يديروا نو. بور لي جون اللي ديجا دفعوا الفيزا وخرج لهم ان غوفو غادي يديروا وي وغادي يديروا لا دات. يعني ما تكتبوش في الفورمولير واخا خرجوا لكم ان غوفو وبغيتوا تعاودوا عاوتاني تدفعوا الفيزا خاصكم ديروا وي. الوغ autorisation d'entrée dans le pays destination finale هادي ما غاديش تعمروها بور لي جون اللي زعما عندهم غوفو او لا سي لا بروميير فوا ما كيعمروهاش، كيعمروها غير لي جون اللي ديجا عندهم فيزا اوباراف. الوغ هاد لا دات دونطري لا دات داريفي بريفي دون ليسباس شينغن غادي ديروا لا ميم دات اللي عندكم في لو بيي دافيون و في لا ريزيرفاسيون دوتيل. و دات دو ديبار حتى هي سي لا ميم شوز، امتى غادي تمشيو امتى غادي تدخلوا امتى غادي تمشيو. يفو فير تري اتونسيون في هاد لي دات هادو لا تغلطوا فيهم باسكو خاصكم لي ميم دات اللي كاينين في لا ريزيرفاسيون دوتيل ou les mêmes dates qui في le billet d'avion. Alors nom et prénom de la personne qui vous invite dans les États membres. Alors je préfère pour des gens la première fois غادي يدفعوا الفيزا ديالهم انهم ما يديروش ابيرجمون، ما يقولوش لهم كون عندهم لا فامي تماك، ما يبينوش هاد القضيه هادي باسكو هادشي كيقدر انهم يشكوهم فيك، كيقدر انهم يخليوك يقول هاد السيد هذا غادي يمشي غادي يبقى تماك حارق وهذا. الوغ ايفو ميو الواحد يدير اون ريزيرفاسيون في بوكينغ افيك انولاسيون غراتويت بما دفعتي الفيزا ديالك و تو لانول بما عطاوك لا ريبونس اي تو لانول. راه حتى الا خلصتي عليها كاع في بوكينغ كانت انولاسيون غادي تقام عليك بواحد 20 اورو ولا 30 اورو، اللهم غادي تكون عندك انولاسيون ب 20 اورو تاخذ الفيزا ديالك ومن بعد تبقى تاخذ الفيزا باغ لا سويت، اولا تمشي ديرها في اون اجونس. باسكو انا سانسيرمون كنت درتها في لي اجونس وكانوا خرجوا عليا عطاوني ان غوفو بارابور ا سا باسكو elle était pas confirmée. alors هنا كاين لادريس اي ادريس الكترونيك. هنا غادي ديروا لادريس اي لادريس الكترونيك اللي غتكون في لا ريزيرفاسيون ديالكم ديال لوتيل، وهنا غادي ديروا لو تليفون ديال لوتيل ديالكم باش لا بغاو يعيطوا ليهم يتاكدوا من لا ريزيرفاسيون. هادشي علاش قلت لكم يفو ميو ديروا اون ريزيرفاسيون كي كونفيرمي وديروها بلا كارت انترناسيونال. دابا راه ولات جميع الابناء كيديروا دي كارت انترناسيونال ما غاليينش بزاف، يعني غادي تعمرها بديك البركه اللي نتايا بغيتي اي باغ لا سويت غادي دير بها لي ترانزاكسيون اللي انت باغي دير وغادي تهني راسك نص ساعات وغادي تضمن ان الفيزا ديالك غادي تاخذها. الوغ هاد لي كاز هادو لا باغ اكزومبل نتايا غادي شي اونتربريز اللي عارضه عليك ولا هذا، انا ما كنعمرهمش حيت ما كاينش شي اونتربريز. الوغ لي فري دو فواياج انا كنكوشي باغ فو ميم ارجون ليكيد اي كارت دو كريدي. الوغ كارت دو كريدي باسكو عندي كارت انترناسيونال، نتوما الا درتو لا كارت انترناسيونال ديروا كارت دو كريدي. Alors, hadi, je la coche pas parce que j'ai déjà coché la partie hadi, donc il faut me viser dans la case 31 ou 32. Alors, je coche hadi, baraka, ça sert à rien de cocher hadi. Alors, non, données personnelles du membre de la famille, hadi je la coche pas parce qu'il faut me dire comme ما ناخذش hébergement, عندي la famille في برا, كنمشي la réservation d'hôtel et tranquille. هادو جلي كوش با ما كندير فيهم حتى شي حاجه. تنجي لهنايا ليو ايدات كندير جو سي با مراكش كازابلانكا على حسب البلاصه اللي انت ساكن فيها وكدير لا دات وهنا كدير لا سيناتور. الوغ من موراها كاين عاوتاني هنايا هاد لاكاز اللي فيها ليو ايدات كديروا باغ اكزومبل مراكش كازابلانكا البلاصه اللي نتوما اللي ساكنين فيها وكديروا لا دات وكديروا لا سيناتور. الوغ هنايا كملنا التعمار ديال الفورمولير. زعما سي با كلكو شوز دو تري كومبليكي، غير الواحد خاصو يرد بالو مزيان لهداك الشيء اللي كيدير وداك الشيء اللي كيكتب ويكتب الصراحه ما يكذبش باسكو هما راه كيعرفوا كل شيء و يعني اي حاجه يقدروا يوصلوا ليها. يفو ميو الواحد ما يكذبش ويكتب الصراحه وصافي. الوغ اليوم كيف ما قلت لكم كان معاكم فيديو ديال كيفاش يعمروا الفورمولير الناس اللي باغيين يدوزوا الفيزا بور لا بروميير فوا. Si vous avez des questions ou là vous voulez savoir quoi que ce soit ou la شي حاجه بغيتو تعرفوها على الفيزا او لا على الفورمولير او على الوثائق او على اي حاجه n'hésitez pas à m'envoyer des commentaires انا je vous répondre ان شاء الله.
ميرسي بوكو اي ما تنساوش ديروا اشتراك في القناه ديالي ومرحبا بكم مره اخرى. او revoir.